السلام عليكم. اليوم نحن معكم بجولة ضمن البيت، يعني ضمن الحارة إن شاء الله. هاي راح يكون أول فيديو وإن شاء الله تستمتعوا فيه. الأجواء كتير حلوة صراحة. يعني هذا الشيء اللي موجود طبعا هون بألمانيا أحلى شيء، يعني إنه رغم الضغوطات ورغم شو اسمه العقد النفسية اللي بمر فيها الإنسان، عن جد في أماكن حلوة بيطلع هيك إنه بيرفه عن حاله. يعني هي لو كانت مبدئية بس الإنسان هو بيكون صراحة دكتور نفسه، عرفتوا؟ يعني ما حدا بيفيد قديش ما ضغطت على حالك في البيت أو مثلا أنت يعني ضليت قاعد على قهوة وشاي وتركت هاي الأماكن معلم. وأنا نصيحتي إنه دائما طلع معلم، طلع من الجو الضغط يلي أنت موجود فيه، طلع من العقد، طلع يعني من الأمور النفسية اللي تمر على البني آدم. وهذا شيء كتير حلو وقت أنت تقعد تطلع وتمشي وتتجول، وهن حاطين هاي الأرانب لحتى أنت تعرف كيف تستخدمها. يعني تطلع بتمشي بتجري بتركض، بس أهم شيء تطلع من اللي أنت فيه. يعني في كتير، حتى مو شرط للشباب، يعني حتى الكبار بالعمر. يعني حتى نحن بنلاحظ وبتشوف الألمان كيف إنه بيطلعوا بيتمشوا، هن مو لأنه بيحبوا المشي أو مو لأنه أو هن بين قوسين رياضيين، بس هن بيعرفوا السيستم بهذا البلد كيف ماشي. يعني هن بيعرفوا هذا السيستم بالبلد كيف ماشي. إذا ما عملوا هيك يعني ما بيكملوا حياتهم طبيعية. يعني خلينا نكون صريحين. الحدايق والجمال الطبيعي هون شيء لافت للنظر صراحة. شيء ما شاء الله. بتمشي خريف صيف شتاء معلم امتى، يعني كلنا بنعرف انه ما في صيف هون، بس رغم ذلك يعني بيعدي لهم كم يوم حلوين والله، يعني صراحة السنة. إيه بقى معلم، ما تضيع هاي الفرصة. يعني هي منا رياضة ومنا بتكون ان شاء الله هيك، يعني علاج مو بس نفسي وبدني كمان. فهمت علي؟ ايه قديش ما كنت مضغوط من الوراء ومضغوط من الأولاد ومضغوط من المرأة ومضغوط من اطلع وامشي. ما له علاقة الصحة سمين نحيف، يعني ما انه بتتعلق بإنسان ما. لا، بقول لك امشي، انا ما عم بقول لك ركض، ولا عم بقول لك اطلع وامشي. معلم عندك حديقة اعمل لك فتلتين فيها، عرفتوا؟ وللأخت كمان، يعني حتى المرأة داخل من ولادها من جوزها وين بدك تروح، يعني تنزل على هالحديقة بتفتل فتلتين هيك منه، بتريح حالها بتستغفر ربها وبتكفي يومها. فهذا الشيء اللي أنا عم بحكي فيه، لأنه والله العظيم يا جماعة الخير يعني أنا مجربه على نفسي. فهمت علي؟ يعني ياما بيجي بدخل على البيت بكون متضايق من وراه، بكون معصب بالشغل، عندي ستريس، عندي شيء. مجرد ما أجي معلم على الحديقة وقفت هيك خلص، يعني بقول إنه أنا ليش عملت هيك، الله يهديني وكذا وهيك. يعني بكون الحق، يعني بكل حق معي، بكل حق علي بصير الحق معي. يعني عرفت؟ أنا بشوف هذا الشيء اللي أنا عملته غلط. إنه مثلا يعني واحد يعني بيغلط. فهمتوا علي؟ يعني واحد بالنهاية هو إنسان. هاي الحديقة موجودة بهامبورغ طبعا،
حديقة كتير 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 حلوة. يعني صراحة أنا بحبها كتير، بضل بجي لهون لأنه ساكن قريب أصلا من هون. يعني الأجواء طبعا ولا أحلى. يعني صحيح كبار بالعمر بيطلعوا بطالعوا لك لا، يعني إنه اليوم بده يمشي، إذا ما مشيته أنت بده يمشي لحاله. طبعا بوجودك وعدم وجودك كتير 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 حلوة. والله يعني ما لها علاقة صيف شتاء، يعني هي بتكون تمشاي بتكون وتكتشف دائما معلم. يعني عندي أنا نصيحة لجماعتنا العرب، عن جد في أماكن كتير حلوة. يعني اكتشف، اطلع معلم، اطلع واكتشف. في أراني كتير حلوة بألمانيا والله، يعني إن شاء الله رح نروح عليها مع بعض. أنا هذا مبدئيا أول فيديو لإلي، إذا عجبكم لا تنسوا إن شاء الله تحطوا لايك وترنوا الجرس معلم واشتركوا وقولوا لي على أراني حلوة. إذا في حدا بيعرف أراني حلوة موجودة في هامبورغ كوننا عم نصور مبدئيا بهامبورغ قولوا لي عليها. السلام عليكم.